السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خاوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا جبنا لكم salon pilote 5 places خاوتنا coffré، كما راكم تلاحظوا ضربوا فيه لمحة خاوتي، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا حنايا. pilote هذا خاوتنا pilote 5 places coffré، كما راكم تلاحظوا فيه يحتوي على deux fauteuils. نوصف لكم les fauteuils تاعو خاوتي، بسم الله. les pieds في ال hêtre خاوتنا كيما راكم تلاحظوا مرفود على القاعة، les accoudoirs ديالو en hêtre، capitonnage تاعو finition ما نحكي لكمش خاوتي، كيما راكم تلاحظوا les accoudoirs ديالو كيما راكم تشوفوا فيه، couleur تاعو بزاف شابه خاوتنا، finition تاعو تاع الخياطة تاعو كيما راكم تلاحظوا خاوتي، القاعدة تاعو D 30، قاعدة مريحه بزاف بزاف خاوتنا. نروحو خاوتي 3 places تاعو، 3 places تاعو كيما راكم تلاحظوا les accoudoirs تاعو en hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، les pieds في ال hêtre، capitonné تاعو خاوتنا بزاف شباب كيما راكم تلاحظوا، القاعدة تاعو D 30 خاوتنا، المخدة تاعو كيما راكم تشوفوا démontable خاوتي، الظهر تاعو fixe. نروحو خاوتنا للجهة اليمنى خاوتنا، la carcasse ديالو en bois rouge كيما راكم تلاحظوا، accoudoirs تاعو en hêtre خاوتنا، finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيها. عندكم فيه خاوتي ال coffret تاعو، ال coffret تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتي bien fini خاوتنا، تحفة ما شاء الله خاوتنا. une place تاعو خاوتنا كيما الاخر كيما هذا خاوتي، خياطة تاعو شابه، capitonnage تاعو fini، la couleur تاعو بزاف شابه خاوتي. كنتو مع salon pilote 5 places خاوتنا ال coffret كيما راكم تلاحظوا، السعر تاعو 14 مليون و800 خاوتنا. لا عجبكم هذا le salon ما عليكم غير بالاتصال، ورانا في خدمتكم 24 ساعة 24 ساعة خاوتنا. les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. معكم اسامة و les couleurs على حسب اذواقكم، ربي يحفظكم، سلام.